حصل خلاف وجابك بقى عشان انت تحل الموضوع. كابتن صالح سليم بجلالة قدر انت اما جيت قال لك لا لا بقى اعمل اللي انت وحسن شوف انت وحسن حمدي عايزين يعملوه. كابتن صالح شوفوا كده هتعملوا ايه اعملوه. لو هو رافض حد او يعني مش جاي معاه مجيتك كده ومعلش خليه يعني انت مثلا مش فاهم، يعني مثلا هو كان رافضه انت قلت له معلش خليه كده فوق البيعه، في الاخر انت بتتكلم تقول لما دخل الانتخابات جاب اعلى الاصوات. طبعا لشهرته وكل ده هو نفسه اقر بده. الغريب ان كابتن صالح مش شايف ده، يمكن مش شايفه ان هو مثلا اداري كويس. انت اقنعته ان هو يبقى اداري كويس ازاي بقى؟ يعني اقنعت كابتن صالح ان ده لو انت دخلته معاك مجلس اداره هيبقى اداري فوق الوصف. اقنعته ازاي؟ ولو كابتن صالح مش شايف ده هيقتنع بسهوله كده؟ اما تيجي انت عشان المشوار مثلا تقديرا للرحله اللي انت عملتها. حاجه برضو غريبه يعني.